أسعد الله مساكم بالخير متابعينا الكرام. اليوم الخميس 18/11/1441 متواجدين في سوق رعد الشمال في مكة المكرمة مقابل قهوة الجبل، وبإذن الله راح ننقل لكم أسعار الحلال المقاني والذبائح والأضاحي. تابعونا والله يحيي الجميع. 40 940 عندك 50 50 أبيع يا عمي الصلاة على النبي. أقول يستاهل مرة راعيها وين؟ 780 يربح عمك فهد 940. طيب بعنا ب50 بعنا ب50 مرة بنعتم بالصلاة على النبي. 700 ريال أبيع مرة يا راعيها يا وكيلها. التقنية على خير ينظر قلنا 700 ريال و10 710 انت برا يا جماعي. 710 أبيع مرة. أقول يستاهل. أقول عدة دراهم يربح عمك عندك شوف لا ترجع يا راعيها. لا تقرأ الدلال عليك كلام. الدلال على التعب على الله. بعت 1120 يربح يا اخواني. حراج 1120 احد عنده زوج والله كله مشروط مضروب. 1120 احد عنده زوج بالصلاة على النبي. احد عنده زوج 1120 أبيع مرة. أقول يستاهل يا راعيها. 530 احد عنده زوج 530 احد عنده شف 530 جماعي. اعطيه ابارك له اشاور له مره مقنعين مره 50 لا ما في واحد برا. واحد جوا سجل يا كاتب 500 مره. دقدقنا للدخن خلاص مشي خلاص. ما يحتاج يا عبد الله. عمي غلقتها العشر غلقتها توكل على الله يا شيخ. شارع روح يا ولد راحت ب 200 الله يبارك. روح سجلها. مرة اعطيها بارك اشوف مرة كلهم مقنعين مرة الله يبارك معنا 220 مرة اعطيها بارك اشاور مرة كلهم مقنعين مرة الله يبارك لك بينا يا بالحلال استحقاق كم نقول 1160 70 1170 ها انت 80 1170 يلا شاور له 1170 انا عنده من لا عندي مرة هيا راحت الله يبارك لك. اللي صفاه تقفاه. الله يبارك له الله يبارك له الله يبارك له. الله يصفيها الله يبارك له. الله يبارك مرة. اخذ هذا 10 ما ترد 100 ريال العشرة ما تردك لكن انت اولى زبون موجود زبون فيه والله بياخذ. لكن كان تبون انتم الاولى. هي على هذه بعد بس السوق واضح ولا هذه غنم طيبه والله طيبه. 50 1350 1350 1350 أبيع مرة يستاهل يا راعيها. يربح راح. ها على الشور عند احد عنده شف مرة اعطيها بارك له اشاور له مرة ب 760 مرة كلهم مقنعين مرة راحت 700 إلى 10 صفيتها يا عمي. هذه أشحن من هذه يا عمي. شاهد قفلها. تقنيع اخير احد عنده زوج 1160 مرة اعطيها بارك مرة. أنا 760 لا سجل أنا 760 والجماعة
1160 يا منبع ست رخاب والباقي ضياع. منبع الزبون يا ابو فارس ابو فارس. هذه كم راحت يا عمدان؟ هذا الرجال يسار. عمدان هذه كم راحت؟ هذه كم راحت؟ 810. الثاني هذا 860 ها يلي تقلبون 70 ها 80 870 870 870 870 870 870 870 870 870 1200 سجلها 1200 صيحة 1200 مرة اعطيها بارك اشاور مرة كلهم مقنعين مرة وين رايح؟ راحت ب 1200 سعيد والله وحيد. انا ما كنت انهاص 310 مرة اعطيه ابارك اشاور مرة كلهم مقنعين احد عنده زوج احد عنده شاب مرة اعطيه ابارك له اشاور له مرة عندك شاور عمك 310 على 600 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 مرة اعطيها بارك اشاور مرة كلهم مقنعين على 600 احد عنده زوج احد عنده شاب مرة اعطيه ابارك له اشاور له مرة كلهم مقنعين على 600 احد عنده زوج احد عنده شاب مرة اعطيه ابارك اشاور مرة اعطيه ابارك مرة الله يبارك سجل